السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا، مرحبا بكم. فيديو جديد اليوم إن شاء الله غنصايب معكم هاد الطبسيل المبرع ديال المسمن وهاد الطبسيل ديال الحرشة، شهوة منه يا سلام. الحرشة ما فيها لا حليب لا حتى شي حاجة، غير بالماء كتجي غزالة المسمنات. وكذلك شوفوا ما شاء الله كيجيو وريقة، وغادي نعطيكم النصائح والطريقة كيفاش توليو توجدوهم ما يغلبوكم ما حتى شي حاجة، فرمشه عين توجدوهم. الحريشه ها نتوما كتشوفوا فيها كتجي هشيشه ورطبه ما شاء الله. يلا غادي نبداو على بركة الله. غادي نحتاج جوج زلايف ديال الدقيق الابيض، وغادي نزيد عليهم زلافه ديال الفينو. نتوما غادي تعجنوا الكمية اللي بغيتو، ولكن دائما الكمية ديال الدقيق كتكون مضاعفه على الكمية ديال الفينو اولا القمح. درت واحد معلقه سنيده، شوية ديال الملحة، وكنعجن بالماء عادي اولا الماء دافي. يمكن لكم تعجنوا بيديكم ولا في العجانه اللي متوفر ديروه. هنا من بعد ما تعجنات غادي نزيد فيها واحد شوية ديال الزيت، وغنديرها في بلاستيك غذائي باش كتزيد تدلك ليا، كترطاب وكتطلق وكتعطيني الطوع فاش كنكون كنقرصها اولا كنورقها. الا كنتو بغيتو المسمن للفطور من الاحسن ديروا هاد القضية بالليل، كتعجني بالليل خليه في البلاستيكه، ديرها في الثلاجة العجينة ديالك، او خليها غير فوق ال potager. دابا راه الحال بارد، الصباح كتلقايها تبارك الله شوفي مدلوكه، كتوجديها كتاكلي مسمنات سخونين يا سلام. بغيتيهم ال goûter في الوقيته فاش كتكوني كتوجدي الغدا ديالك، عجني العجينة ديرها في بلاستيكه وخليها حتى للربعه. اوني لاله قدي ليا المسمنات وجديهم، كيجيو شهوة منهم، كتكون العجينة عندك واجدة ما كيجيكش العجز نهائيا. هنايا راني درتهم هاد الكويرات ودرت لهم بلاستيك، كنخليهم يطلقوا واحد شوية حتى كنوجدهم كاملين وكندوز باش نورقهم. بالنسبة للتورق عندي هنا شوية د الزبدة اللي خلطتها مع شوية د الزيت، وعندي شوية ديال السميده د الحرشه وشوية د الزيت باش غادي نورق هادشي. صافي الزبدة راني استعملت غير ديال البواطه، هكا راه ما كيجيكم لا عكز لا حتى شي حاجة. كتلقاو الصباح العجينة ديالكم بالزربه كتوجديهم، كتوجدي البريريد ديال اتاي ولا البريق ديال القهوة، كتاكلي مسمنات سخونين وزوينين. الطريقة ديال المسمن تبارك الله راه كلشي عارفها، فقط بغيت نشارك معكم هاد النصائح. كاين اللي كيجيه العكز الصباح باش يوجد هكا مسمنات سخونين اولا كياخذ الوقت بزاف. الا كانت عندك العجينة واجدة راه بالزربه كتوجديهم. صافي من بعد ما ورقتهم كاملين غادي ندوز باش نطيبهم، راهم كيجيو منفوخين وزوينين بزاف. الا بغيتوهم يتنفخوا لكم كي كديروهم واحد الدقيقة صافي كتقلبوهم قبل ما يتحمروا. هاد الطريقة راه بالزربه كيتحمروا ليكم وبالزربه كيتنفخوا. انت كدوري هكا باش كتجي محمرة على جميع الجوايه. شوفوا تبارك الله ديك المعلقة ديال السنيده راه كتعطي داك اللويه الاحمر. عندك معلقه السنيده ولا معلقه العسل اللي بغيتي وديريه. شوفوا تبارك الله راه كيجيو غزالين شهوة منهم يا سلام. بالنسبة للحجم بغيتي ديرهم كبار ولا صغار نتوما كيبقى لكم الاختيار. انا كيعجبوني هكا ما يكونوش كبار بزاف باش اللي خدا وحيده كيكملها. غادي ندوز باش نصايب معكم الثانية وكنبقى معاهم حتى كنساليهم كاملين. شوفوا تبارك الله ها هي المسمنه الثانية جات شهوة منها يا سلام وما شاء الله. شوفوا جوج زليف شحال خرجوا ليا، تقريبا 14 المسمنه ما شاء الله. تفصيل شهوة منه وكيجيو غزالين مع كيرتاحوا في التوراق، كيرتاحوا العجينة كترتاح، كيجيو زوينين في التوراق ورطبين ما شاء الله. المهم هانتوما كتشوفوا كل شيء على عينيكم ما شاء الله. دابا غندوز باش نصايب الحريشه ديالي. غادي نحتاج 3 د الكيسان ديال السميده، غنزيد معلقه ديال السنيده، شوية ديال الملحة صافي، وغندوز باش نبسبس. هنايا زدت غير واحد ربع كاس ديال الزيت وواحد المعلقة ديال الزبدة، الزبدة ديال البواطه اللي استعملت. عندكم الزبدة ديال العبار راه كتجي زوينة هي في المذاق. صافي كنبسبسهم مزيان. وحتى هاد القضية راني كنديرها مثلا الا كنتو بغيتو للصباح هاد الحريشات كنديرها بالليل وكنخلي هاد الحريشه حتى كتشرب هذيك الزويته وهذيك الزبيده. الصباح كنوض غير كنعجنها كتجي يا سلام. كتوجدوا كلشي بالليل، الصباح غير كتوجدوا وكتبداو طيبوا، كتجيكم القضية سهلة مهله. هنايا عندي شوية ديال الخميره تقريبا واحد المعلقة صغيرة، زدت عليها الماء باش تطلق ليا، وغادي نزيد معلقه ديال العسل واحد الخميره ديال الحلوة، وهذا الخليط غادي نجمعو غير بكاس د الماء. كاس د الماء د العنبه راه كيجي هو هذاك في هاد العبار اللي عطيتكم، 3 د الكيسان د السميده زيدوا عليهم كاس ديال الماء. شفتوها ثقيلة شوية زيدوا واحد شوية، بالنسبة لي انا راه جات هي هذيك. هنايا راه ما كنعجنش، غير كنجمع ديك الحرشه هكا بريوط ديال الصباع، ما كاين لا عجينه لا والو. صافي من بعد ما كنجمعها كنخليها واحد 5 دقائق غير تشرب واحد شوية بين ما نوجد المقيله ديالي، وغادي ندوز باش نصايبهم. هنايا كندوز باش نكورهم، كنقرصهم في واحد شوية ديال السميده. وعندي هذا الاطار هذا، الا ما عندكمش تقدروا ديروا غير الغلاقه ديال القرعة ديال الشكلاط وكتقرصوا فيها بحال هكا، حتى هي كتجي زوينة بزاف. وإلا بالنسبة لهاد الاطارات راه كيتباعوا غير ب5 دراهم، فين ما مشيتي راه موجودين، كاينين الصغيورين فيهم وكاينين الكبار، ما فيها باش تشري بحال هادو، بغيتيهم كبار ولا صغار، يعني ماشي شي ثمن اللي غالي، 5 دراهم راه في متناول الجميع. صافي كنرش شوية ديال السميده من التحت باش ما يلصقوش ليا، وكنقرصهم كاملين حتى كنوجدهم وكندوز نطيبهم في المقله. هاد القضية راه كتجيكم ساهله ماهله، انا عطيتكم طرق اللي ساهلين ونصائح باش ما باقيش يجيكم العجز توجدوا المسمن ولا الحرشه. هكا كديروا فطور مبرع ولا goûter مبرع، يا سلام، ما فيه لا تماره لا حتى شي حاجة. صافي كندوز كنكمل عليهم هاد الشكل هذا، كيجيو زوينين ومقددين. بغيتو ديروا وحده كبيرة وتنوضوا نايضين ديروها، ولكن هاد الشكل حتى هو كيجي زويون. كنسخن المقله ديالي وكنحطهم باش يطيبوا. بالنسبة للمقله راه عندي كبيرة، راه كتهز كمية تبارك الله، يعني 2 ديال المقلات. ها انت وجدتي الحرشه ديالك، يعني خصنا غير شوية ديال التاويل وشوية ديال الحداقه، راه كلشي ساهل الحمد لله. والعيالات المغربيات ولا البنات ما شاء الله عليهم، ما نخافش عليهم، اللي حطيتيها فيهم يحمروا لك فيها الوجه ما شاء الله. انا كنقلبهم كيجيو زويونين، انا غنوريكم وحيده ما شاء الله. هذاك العسل اللي درنا كيعطيهم هذاك اللون الاحمر للوجه، وراهم كيجيو طايبين من الداخل يا سلام. الا وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش اختكم واحد like، تعليق زوين، شجعونا باش دائما نديروا لكم فيديوهات والجديد. واللي ما مشاركش في القناة شاركي في القناة، فعلي الجرس باش ديما يوصلك الجديد ديالي. صافي غادي نزيد الحريشات اللي بقاو ليا، والشكل النهائي ما شاء الله. هانتوما طبسيل مبرع ديال المسمن ولا د الحرشه فرمشه عين، وجديه قدميه هكا مع شوية د العسل، شوية د الزيت البلدية اللي متوفر عندك. فيديو يا سلام، ما تبخلوش على اختكم من اللايكات. تنتلاقى معكم في فيديو جديد ان شاء الله.